شلون قاضين حياتكم؟ شرحي، سولفي اللي بداخلك. والله العالم تعطينا يا اخويا، نبات ما عندنا نروح الداين. العالم تعطيكم. إيه. زين، راتب مال رعاية ماكو؟ ابد، الله اللي يدري. اهلا وسهلا بالنجم الكبير كاظم مدلل، تفضل. ابو جويده. يعني تستقبلون ضيوفكم بكلاب؟ لا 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 لا. يلا استاذ كاظم، وقت ما عندنا، راح اشغل حداد. شوف هذا جعل لنا، جعل $50. يلا باوع باوع، قام يجي باوع شلون جاي يمشي، شوف يلا. شوف طبل الذيل ببطنك. يلا كاظم. لك شنو هاي يا الله. يلا كاظم، يلا شنو يلا هذا؟ افتح شنو الباب. هذا الخوف اللي عندك؟ افتح. شنو هذا الخوف لك اللي انت عندك؟ خوف شنو مثلا؟ شنو ايش لازم كتكوت؟ اوه وين؟ لا لا وين؟ يا عوض. دقيقة دقيقة. هذا اسد. نبغى ابو شويده، ابو شويده. هذا الظرف لك ان شاء الله تقدرين تستفادين ان شاء الله من يمه.